السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات الطبيعية التقليدية والناجحة. علاج السعال، الكحة، آلام الرأس، ضيق التنفس، طرد البلغم، الحمى الشديدة والرجفة، بوصفة سهلة جدا ومفعولها قوي للغاية. وصفة متداولة بشكل كبير جدا، وتعتبر من أقوى الوصفات التي تعمل على تنظيف الجهاز التنفسي، طرد البلغم، التخلص من الكحة، السعال، صعوبة التنفس، وأهم شيء أنها تعمل بشكل كبير جدا على رفع المناعة بطريقة صحية وآمنة. بالنسبة للمكونات أحبتي، كأول مكون نحتاج إلى اللفت الأصفر. هنا أحبتي بالنسبة لللفت نقوم بأخذ لفتة متوسطة الحجم، نقوم بإزالة اللب الداخلي لللفت دائما بهذه الطريقة السهلة جدا والبسيطة. هذه الوصفة أحبتي هي مجربة مني شخصيا، حيث أنني أقوم باستعمالها بشكل منتظم، خصوصا عند تعرضي لنزلات البرد. تستعمل كذلك باللفت الأبيض، وقد سبق لي أن شاركت معكم الوصفة بالتفصيل ونالت إعجاب العديد من المتتبعين، خصوصا أن مفعولها قوي للغاية. وكالعادة أحبتي سأترك لكم الرابط في صندوق الوصف لكل من يريد وصفة اللفت الأبيض المزين بالبنفسجي في الأعلى. بالنسبة أحبتي لوصفتنا لليوم، سوف نقوم باستعمال اللفت الأصفر، والذي يحتوي على نسبة عالية جدا من الفيتامينات، من الألياف، من المعادن، كما وأنه يعمل على علاج الزكام ونزلات البرد وطرد الفيروسات بصفة نهائية. كما شاهدتم معي، نقوم بأخذ حبة من اللفت وإفراغها من الداخل، ثم نقوم بقطع الجزء السفلي من اللفت. وسوف أعطيكم الآن طريقتين. بإمكانكم أحبتي القيام بملء اللفت بالسكر الأبيض، أو كما نسميها كذلك سنيدة أو السكر الخشن. هنا أحبتي لن أقوم باستعمال السكر الأبيض، وفي حالة عدم توفركم أحبتي على العسل تقومون باستعمال الوصفة بالسكر، لأن لهم نفس المفعول. اليوم أحبتي سأشارك معكم الوصفة بالطريقة التي أقوم باستعمالها. تقومون أحبتي بأخذ ملعقتين كبيرتين من عسل النحل الطبيعي الحر 100%، ثم تقومون بإضافته إلى اللفت بهذه الطريقة التي تشاهدون معي. وأهم شيء أنه عند إضافة العسل نقوم بملء نصف اللفت فقط، انظروا معي، لأنه بعد مرور ليلة كاملة سوف يطرح لنا القليل من الماء، وهنا يكمن سر الوصفة. وأكرر أحبتي، في حالة عدم توفركم على العسل قوموا باستعمال السكر. والآن سنمر إلى المكون الثاني، وهو أحبتي الثوم الأحمر. بالنسبة للثوم فله دور فعال جدا، خاصة في تنظيف الجهاز التنفسي والشعب الهوائية، كما وأنه يعتبر مضاد حيوي ومطهر في نفس الوقت. نحتاج فقط إلى حبة واحدة فهي كافية من أجل نجاح الوصفة. نقوم أحبتي بشقها إلى نصفين وإضافتها إلى اللفت. كما تشاهدون طريقة سهلة جدا في المتناول، إلا أن مفعولها قوي جدا للصغار، للكبار، للحوامل، للمرضعات، للشيوخ ولمختلف الفئات العمرية، والنتيجة تظهر في 3 أيام الأولى من الاستعمال. والآن سوف نقوم أحبتي بوضع الغطاء الذي احتفظنا به من قبل، ووضعها في وعاء أو قدر، ونحتفظ بها أحبتي ليلة كاملة. ليلة كاملة أحبتي نحتفظ بها. ثم سوف أمر معكم إلى الوصفة الثانية، وهي مكملة للوصفة الأولى. فوصفتنا لليوم هي عبارة عن تركيبة متكاملة تعمل على العلاج بصفة نهائية وإلى الأبد. والآن أحبتي انظروا معي، سوف نمر إلى الوصفة الثانية باستخدام لب أو نواة اللفت.
اللفت الذي قمنا بإزالته من داخل حبة اللفت نقوم بأخذه ووضعه في كأس زجاجية، وتعني طريقة من أسهل ما يكون، ونستفيد من اللفت بطريقتين. بعد ذلك سوف نمر إلى إضافة المكون الثاني، وهو أحبتي المسمار أو القرنفل، من 5 إلى 7 حبات فقط، فهي كافية وتعطيكم نتائج ولا أروع. بالنسبة للقرنفل أحبتي فهو ممتاز جدا، خصوصا في علاج نزلات البرد، منع انتشار العدوى بين أفراد العائلة أو كذلك في الهواء. ثم نمر أحبتي إلى إضافة عصير الليمون. عصير الليمون الغني جدا بالفيتامين سي والذي يرفع المناعة بشكل كبير جدا، خاصة فيما يخص الإنفلونزا، ضربات البرد أو نزلات البرد السعال، الكحة، آلام الرأس، ضيق التنفس، الرجفة، ارتفاع درجة الحرارة، وطرد البلغم بطريقة صحية وسحرية للغاية. أقوم أحبتي باستعمال السكين من أجل استخراج لب الليمون، يعني طريقة من أروع ما يكون، سهلة جدا، فقط كالعادة لا تترددوا في استعمالها ولا تتهاونوا كذلك. بعد ذلك أحبتي سوف نقوم بإضافة الماء الساخن لدرجة الغليان، وتصبح بذلك الوصفة صالحة للاستعمال. في حالة أحبتي كنتم لا تعانون من داء السكري، بإمكانكم إضافة ملعقة من أجل التحلية، ملعقة من عسل النحل، إلا أنه بما أن الوصفة الأولى تحتوي على العسل وهي حلوة المذاق، تكتفون أحبتي بوضع الماء مع القرنفل مع الليمون ولب اللفت. نقوم بتركهم أحبتي ليلة كاملة. بعد ذلك نقوم باستعمال الوصفة في الصباح. في الصباح أحبتي وبمجرد الاستيقاظ من النوم نقوم بأخذ حبة اللفت على هذا الشكل. أنا هنا قمت بتركها لمدة ساعة، بينما بالنسبة لكم أحبتي فتترك الوصفة لمدة 12 ساعة، ليلة كاملة. وبمجرد الاستيقاظ من النوم تقومون بأخذ حبة اللفت وشرب السيرو المتواجد فيها، ملعقتين قبل الإفطار، ملعقتين قبل الغداء، وملعقتين قبل العشاء، يعني تشرب الكمية بأكملها. وبعد مرور ليلة كاملة فالسيرو سوف يتضاعف، وسوف تجدون كذلك سيرو في الإناء، لأنه سوف يخرج من أسفل اللفت. كما شاهدتم معي أحبتي سيرو ولا أروع. نقوم بشربه 3 مرات في اليوم قبل الوجبات الغذائية. بالنسبة للأطفال الصغار نقوم بإعطائهم ملعقة صغيرة، فهي كافية قبل كل وجبة لمدة 3 أيام. أما بالنسبة للوصفة الثانية أو بالنسبة للمشروب الذي قمنا بتحضيره، فهو يشرب مرة واحدة في اليوم بعد الإفطار. بعد الإفطار أحبتي تقومون بشربه، وصدقوني أن هذه الوصفة من أروع الوصفات الناجحة المجربة المضمونة وبدون أضرار جانبية، علاج تام بإذن الله. ورجاء أحبتي لا تنسوا مشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب. إلى اللقاء.